احنا رمضان حلو شوي لطيف وعلى وشك ولادة الإمام الحسن. فرد يوم اثنين أجلكم الله كانوا يوميا يروحون يشربون منكر ويرجعون. فرجعوا يوم من الأيام هواية زايد ماخذ منهم المنكر، مأخذ من عقولهم. واحد عنده سيارة وصل رفيجه الثاني، فمن وصل ذب باب العمارة وحرك. هذا بالدور الرابع أو الخامس من صعد قال خل أوجد صاحبي، قدر يلف لو ما قدر، لأنه يدري بي وضعه كلش تعبان. فإجا للبلكونة يباوع، هو هم داوي دوا طاح للقاع. فمن طاح مات أكيدا، يعني من الدور الرابع مات. وراء 4 أيام سئله، شاف صاحبه بالمنام رفيجه، قال له بشير شو أخبارك بالبرزخ، شنو أمورك؟ قال له والله كل اللي يقولوا لهم ما من كذب، ما شفت لا منكر ولا نكير، وربك من البلكونة لجهنم. يعني هو هالشكل اللي تريده الميت، مو هذا إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3، إما صدقة جارية أو ولد صالح أو علم ينتفع به.